كنت أتمنى أقول لك سامحني يبا، بس أنت ما تعرف تسامح، ولا أنا على فكرة أقدر أسامحك، عشان أنا مثلك. أنت ربيتني كذا شبهك، قاسية مثلك. أنا مشيت يبا، كنت أتمنى أروح عند سامي وليان، بس هناك أنت يمكن توصلي. وردي لك على كل اللي سويته أني ما رح أخليك تلمح وجهي في حياتك. أنا ما أقدر أعيش مع قاتل، وعشان أنا بنتك اللي تشبهك قررت أني أقتلك قبل لا تقتلني. راح أقتلك بالغياب يبا، بالخسارة، بالقهر والظلم اللي ذوقتني إياه. بنتي راحت، اليوم ربحت أكبر صفقة عندي بالشركة، رجعت بيتي ما لقيت بنتي، بنتي تركتني، تركتني بنتي، عيالي كلهم تركوني، عيالي كلهم تركوني مثل ما تركتني أمه. أنا للأسف ما في أحد فاهمني بالحياة، كلهم يخافون مني، مع أني ما خوف، والله ما خوف. أنا كلمة أخوف قليلة علي، كلمة أخوف قليلة علي. الحين ما في إلا أنا وأنت هنا، والمشوار طويل قدامنا. أبيك تعلميني كيف فتحت الخزنة، وش عرفك بالرقم السري، كيف أعطيتيها جوازة. علميني. ما باك تكلمين، لا تكلمين، مشوار طويل قدامك.